الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأت البنت العزباء أن الفئران تلعب أمامها في المنام علامة على من يلعب بمشاعرها فعليها الحذر، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أن الفئران في بيته علامة على مشاكل وتوترات كثيرة في هذا البيت، والله أعلى وأعلم. الفأر في البيت في المنام علامة على وجود شخصية سلبية في حياة الإنسان أو مشاكل في هذا البيت أو المنزل، والله أعلم. كما يمثل الفأر شخصية غير مرغوب فيها في حياة الرأي أو شخصية متسللة خبيثة، والله أعلى وأعلم. مشاكل في المنزل: إذا رأى الإنسان فأرا في بيته فقد يشير على وجود خلافات أو توترات بين أفراد الأسرة، والله أعلى وأعلم. ويرمز الفأر أيضا في البيت على صعوبات مالية في هذا البيت وتحديات صحية يواجهها الرأي أو أحد أفراد هذا البيت، والله أعلم. الفأر في المنام بمثابة تحذير من أعداء أو من نوايا سيئة، خاصة إذا كان الفأر يقوم بتخريب أو تدمير ممتلكات الرأي. الفأر الأسود يرمز على أعداء أو قوة سلبية في حياة الرأي. الفأر الأبيض يدل على أشخاص غير جيدين أو أقارب، خاصة إذا كان الفأر يذهب ويأتي في المنزل، والله أعلى وأعلم. الفأر الخائف أو الذي يهرب يدل على أن الرأي لديه مخاوف أو توترات في حياته، والله أعلم. الفأر الذي يختبئ قد يشير على وجود مشاكل خفية أو أعداء يخططون للرأي فعليه الحذر، والله أعلم. الفأر في غرفة النوم يشير على وجود مشاكل في العلاقة الزوجية أو مشاكل داخل الأسرة، والله أعلم. الفأر في المطبخ يشير على مشاكل مالية أو فقدان للثروة والأموال، والله أعلم. الفأر في الحديقة يشير على وجود مشاكل خارجية أو أعداء يحاولون التسبب في ضرر للرأي، والله أعلم. يعبر الفأر الأبيض في المنام علامة على رمزا إيجابيا في أغلب الأحيان، وقد يرمز للشفاء، والله أعلم، أو علامة على الحياة العاطفية الجديدة أو البراءة والقلب النقي، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. الفأر الأبيض في المنام علامة على الشفاء من مرض أو مصيبة، وقد يشير على بداية علاقة جديدة تنتهي بالزواج، والله أعلى وأعلم. وقد يرمز على براءة الحالم وقلبه النقي وقدرته على التكيف في الحياة الدنيا، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر، صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يرجع في صدقته كمثل الكلب يقيء ثم يعود في قيئه فيأكله، صحيح الإمام مسلم.